مرحبا يا أحلى عالم بالعالم، شو الأخبار؟ كيفكم اليوم؟ بتمنى إنه نهاركم ماشي بأحلى طريقة ممكنة بالعالم. بتمنى إنكم دايرين بالكم على حالكم، وبتمنى إنكم متحمسين لفيديو اليوم قد ما أنا متحمسة له. فيديو اليوم رح نحكي على كل الأسئلة اللي سألتوني إياها، مين أنا، شو بعمل بحياتي، كيف وصلت لعالم اليوتيوب والإنستغرام والبيوتي. بصراحة هذا الفيديو لونج أوفر دو، بكا لازم عملته من أول ما فتحت قناتي على اليوتيوب، بس لسبب ما ولا مرة خطر لي الإشي لحد الأسبوع اللي مرق، عن جد أجل وقت. الأسئلة اللي انسألتني هي أسئلة أجت عن طريق الإنستغرام. إذا أنتم مش متابعيني على الإنستغرام بينفع تشوفوا صفحتي هون أعتقد أو هون، وتتابعوني على الإنستغرام. أو بدون كثير حكي بتأمل، يلا نبلش بالفيديو. إحدى أول الأسئلة وأكثر الأسئلة اللي تكررت بكى من وين أنت، شو تعلمتي، قديش عمرك، متجوزة. أنا اسمي أسيل عبد القادر، أنا من الطيبة بالأساس. أنا متجوزة أنا متجوزة، ولأنه رح يوصل السؤال هذا لقدام فرح أجاوب عليه اوريدي. أنا متجوزة، وجوزي من مصمص المثلث. عمري 27 سنة، مواليد 31/5/1994. اتعلمت أدب إنجليزي وموارد بشرية، وتخرجت من جامعة تل أبيب. في أسئلة كثير نغشة وصلتنا، زي فترة المراهقة كيف كانت. بصراحة ما توقعتش حدا يسألني هذا السؤال، وهيك سؤال غلبني، قعدت أفكر عن جد كيف أنا كنت فترة المراهقة. بس اللي بتذكره إني كنت هيك أكثر إشي بدي يحلوا عني، دشروني بحالي، دشروني أحضر مسلسلاتي وأحضر أفلامي وأقعد بغرفتي أحكي مع صاحباتي، وبديش ولا إشي ثاني بالعالم. هذا أكثر إشي بتذكره عن حالي. وبرضه بتذكر إني ما كنتش من نوع الناس اللي هيك مش لطيفين كثير، مع انه اكيد ما كنتش لطيفه مع اهلي بهذيك الفتره، بس مش ما كنتش لطيفه لدرجه اللي هي عن جد تو ماتش. كنت يعني كثير بساعد بامور حوالين الدار، بطلبوا مني الشغله برد، روحي اشتري، روحي اعملي، ساوي كيمي، حطي، بساوي. بس اذا عصبنوني او اذا صار اشي وتعصبنت، فطبعا زي اياتها تين ايجر اللي متيسه معاه، كنت عن جد اتعصبني كثير. بس عدا عن ذلك بتخيل كنت تمام. وعن جد لازم اسال امي وابوي هذا السؤال، لاني مش عارفه عن جد اذا انه جوابي صح ولا انا متذكره غلط. سؤال ثاني، شو بشتغل؟ انا اليوم بشتغل شغلتين، وتعالوا احكي لكم كيف وصلت لعالم البيوتي، على اساس اعطيكم اكثر ما يمكن معلومات. انا بعد ما خلصت التعليم، خلال فتره التعليم اشتغلت بانستيتوت للتعليم الانجليزي، كنت اعلم انجليزي. وصراحه ولا مره يعني رحت تعلمت الادب الانجليزي على اساس اشتغل اعلم او اعمل اي شيء من هاي الاشياء. تعلمته لاني انا بحبه، لانه كثير بحب كل موضوع الادب، وكثير بحب اللغه الانجليزيه، فبقى هذا السبب. وخلال فتره التعليم اشتغلت كمعلمه انجليزي، وبقى واضح لي يعني مش رح اكمل فيه، انه الاشي بقى لفترة محددة. وبالفعل بشي مرحلة تركت الشغل، وبطريقة ما وصلت لعالم الماركتينج، وبلشت أعمل شغل ماركتينج من كتابة كونتنت لمواقع وهيك أشياء. وتطورت الأمور، كنت أشتغل من الدار بهذيك الفترة. وبشي مرحلة قررت إنه بدي أفتح صفحة على الإنستغرام وأفتح صفحة يوتيوب، لأنه الصراحة هذا الإشي كان كل حياتي وهو شغف عندي، إشي كثير بحبه، إشي عندي كثير فيه معلومات، وعندي شو عن جد أضيف للعالم. فقلت يلا what the hell بفتح صفحة. وبالفعل فتحت الصفحة وكنت أشتغل عليها. بس بصراحة ما كنتش يعني أعرف كيف أصور منيح، ما كنتش أعرف كيف أحكي منيح، كنت كثير أسحي، كنت كثير أنضغط. كان الإشي كثير غريب لإلي. ومع إني عملته فترة، إلا إني هيك حسيت حالي مش مزبطة فيه ومش ظابط معي، اللي قررت إني خلاص بدي أحط الإشي on hold حاليا. وراحت الأيام وأجت الأيام، كملت أشتغل من البيت بمجال الماركتينج. وبشي مرحلة قلت إنه شوية زهقت الشغل من الدار، لأنا كل يوم بشتغل لحالي، بشتغل بالبجامة. بدي أطلع من الدار، بدي أشتغل مع ناس، بدي أشتغل بشركة وأكون جزء يعني من محل شغل، مش أكون أنا لحالي. وبالفعل بلشت أقدم على شغل، أدور على شغل، انقبلت بشركة هايتك، وبلشت أشتغل هناك هاي اللهجة تبعت أهل الطيبة بتطلع، حتى الواحد ما بيقدرش يقاومها. وبلشت أشتغل هناك، اشتغلت هناك لمدة 1.5 سنة. كنت أشتغل على كل السوشيال ميديا، كنت أشتغل على الدعايات، اشتغلت كثير على بناية صفحات، تطوير كونتنت، كنت مديرة الناس اللي بتكتب الكونتنت. وبعدها اتطور الفريق تبعي وصار عندي تيم اللي هو سوشيال ميديا مانجرز، وكنت أنا المسؤولة عنهم. فالإشي كان كثير لذيذ وكان كثير حلو لحد 1.5 سنة بعد ما بلشت. بعد 1.5 سنة بلشت الأشياء تصير زي تقولوا مندين أو بتزهق. كل إشي اللي كان ممكن يبقى تحدي أو يبقى إشي اللي هو عن جد أتصعب فيه ويكون مغامرة، اللي أضطر أتصعب أو أفشل لحد ما أنجح،
كلياته كنت عملته. وصلت لمحل اللي فيش اشي بالشغل بحمس، فيش اشي بالشغل اللي بتحداني. ورحت وقتها يعني وحكيت مع المديرين تاعيني، وحكيت انه واحد باثنين وثلاث. وبالفعل الشركة يعني عن جد حاولوا انهم يطوروا الوظيفة تبعتي ويعطوني تحديات، بس الاشي بالمرة ما كانش كافي. وكل الوقت كانت هيك زي تقولوا علاجات لما فترات زمنية صغيرة، مش عن جد الاشي اشي بغير بالوظيفة تبعتي. فوقتها قلت هوب ستوب، انا لازم ارجع اعيد حساباتي. وقتها فكرت اني خلاص انا بعشق اشي اسمه بيوتي، هذا العالم هو عالمي، وانا كثير ناجح بمجال الماركتينج، فبدي اجرب الاقي وظيفة ماركتينج باحدى شركات البيوتي عنا بالدولة. واذا انتم بتعرفوا، اذا انتم جربتوا شي مره سوق العمل باسرائيل للعرب، فانتم بتعرفوا قديش الاشي صعب جدا. الاشي صعب على اي بني ادم، شو ما كان متعلم، شو ما كان عمره، شو ما كانت امكانياته، شو ما كانت مؤهلاته. ولكن ضيفوا على ذلك اني انا بنت، ضيفوا على ذلك اني انا متجوزه، فبيطلع الاشي اصعب 100 مره اكثر. وصراحه قعدت ادور على شغل فتره بين 4 ل 6 أشهر إذا أني مش غلطانة. ويعني حتى ما يسحليش إني أروح على الانترفيو، صحيلي أروح على انترفيو واحدة اللي عن جد ما صحيليش إني أنا أرفض من الشغل، وأنا بعرف إنه المؤهلات تبعتي والسي في تبعتي فيها كل إشي إني بطلبوه. فهذا الإشي هيك زي تقولوا بكى صفعة لإلي إنه ولا وقديش عن جد صعب إنه البني آدم ينجح بهاي الدولة. ووقتها قلت بتعرفوا شو، لا ليش شيء، طب ما أنا أوريدي عندي الصفحة، أنا أوريدي مجربة هذا الاشي، ليش ما اخذ مغامرة على حالي، اخذ ريسك على نفسي، وارجع اشتغل بصفحتي على الانستغرام واليوتيوب. وبالفعل هذا اللي صار. بعد عن جد دعم كثير كبير من جوزي، لاني ما كنتش بعمل الاشي لحالي، الاشي كان كثير بخوف اني اترك وظيفة مع دافع بمحلها القد مرتب على اني ارجع اشتغل باليوتيوب والانستغرام اللي ما حدا بيجي بدفع لي فيه، ما حدا بحمسني. وإيش اللي عن جد كل الضغط اللي فيه بيوقع علي، قرار جدا صعب. بس بتحميس من فادي جوزي وبرغبة عن جد هيك غريبة مني بإني أخذ هذا التحدي، قررت إني أترك الشغل وعن جد أنتقل لعالم اليوتيوب والإنستغرام فول تايم. وهذا الإشي بالفعل اللي صار. بلشت أشتغل على صفحتي، بلشت أشتغل على اليوتيوب، ما رجعتش أشتغل عليه فترتها، بلشت أشتغل على صفحتي على الإنستغرام بشكل جدا مكثف، أنشر كل يوم، أعمل كونتنت بلانز، أجهز، أقرأ، أعمل ريسيرش، وكل إشي بتعلق بإني أبني الصفحة من 0 ل 100 لحالي كنت أعمله. وبالفعل الإشي بعد فترة الإشي أخذ وقت، يعني الإشي ما كانش الصفحة نجاح طوال، الإشي أخذ شوية وقت، شوي كثير وقت لعبين ما الصفحة وصلت. وبمراحل عن جد بكى صعب، يعني مرات بكيت أبكى خلص، يعني أنا زيكت يئست بدي أرفع إيدي خلص، لأنه الواحد بيموت من التعب على هذا الإشي. وبالرغم من إنه بيبين هبل وتافه، لأنه عن جد متعب. أتعب على الإشي وبالآخر هيك ما اشوفش نتائج، بكى الاشي كثير صعب من ناحيه موتيفيشن. وكل الوقت كنت احاول ما افكرش بهاي الشغله وبس اكمل. وبالفعل بعد تقريب السنه شفت نجاح هائل مش طبيعي، ويعني بالمره ما توقعتوش. فكثير فخوره بكل الشغل اللي عملته، وكثير فخوره بكل الناس اللي دعمتني ووقفت جنبي بهاي الفتره، لانه ما كانش اشي مفهوم ضمنا، يعني مش اشي مفهوم ضمنا انك تدعم حدا بده يدشر شغل بالهايتك ويروح يصير انفلونسر. فعن جد شكرا لكل حدا دعمني. فهيك وصلت على الانستغرام. من ثم امي زي ما بتعرفوا امي دكتوره، بعرفش اذا بتعرفوا، سوري الناس اللي تابعتنا على الانستغرام تعرف، امي دكتوره وعندها فتحت مركز، طورت المركز اللي عندها للاستاتيكس، وكانت محتاجه حدا بمجال الماركتينج. فوقتها قلت اوكي ماشي يلا بشتغل، بس لانها امي صراحه، لاني ما كنتش ناوي ارجع اشتغل، بس لانها امي، وبس لاني الصراحه برضو اشتقت لشغل الماركتينج شوي كثير. قررت اني ارجع اشتغل، واليوم بالفعل بشتغل نص وظيفه بإدارة الماركتينج بالمركز تبع امي، ونص وظيفة باليوتيوب والانستغرام. بالنسبة للرجعة اليوتيوب كانت بسبب شخصين، اولهم فادي جوزي، والثاني هو ديما جبالي. شاوت اوت كد الدنيا لديما جبالي، يوتيوبر رائعة من بلدي من الطيبة، بنصحكم كلكم تتابعوها. هاي الانسانة بتجنن، كثير شجعتني على اني ارجع لليوتيوب، وكثير دائما بتهتم انه إذا عندي سؤال تساعدني وتنصحني وتشرح لي، لأنها هي خبيرة بكثير أكثر مني باليوتيوب. فعن جد شكرا كثير كبيرة لديما. ننكل إذا صح لي أغير شغل، شو بتحبي تشتغلي؟ صراحة كثير بحب شو بعمل هسه، خصوصا باليوتيوب والإنستغرام، وبالنسبة إلي هو يعني إحدى الأحلام تاعتي تتحقق. إذا بدي أرجع على سوق العمل فبدي أشتغل بس بمجال اللي هو له خاص بالبيوتي، يعني
زي مجلات مثلا، اكتب اكون اديتور او اكتب على منتجات ريفيوز، ايش اللي هو نفس اللي بعمله اليوم بس على سكيل اكثر اكبر، او بمجال اللي هو شركة او محل شغل اللي هو بيوفر لي عالم اللي انا كثير بحبه وكثير بنفسي اني اشتغل فيه. فهي بالنسبه لي اذا بدي اغير شغل. اسئله ثانيه، ديانتي وما زالت معي الجنسيه الفلسطينيه. ديانتي هي الاسلام، طبعا ما زالت معي الجنسيه الفلسطينيه، بس شوي الموضوع معقد. يعني احنا عرب الداخل او فلسطينيه الداخل، مش عرب الداخل، فلسطينيه الداخل. احنا بننولد ما حدا بيسالنا، احنا مطول بناخذ الجواز والهويه الاسرائيليه، بس او معناش جنسيه فلسطينيه اللي هي من السلطة. بس بالنسبة إلي وبتخيل بالنسبة لكل فلسطيني، مش مهم وين مكان، إحنا فلسطينية أول على آخر، مش مهم وين نبكى، ومش مهم شو الظروف اللي بنولد فيها. أهم إشي إن نحافظ على وطنيتنا وعلى كوننا فلسطينيين. متعلمة جاوبت عليه. ليش انت كائن بفوت على الكلب دغري؟ بحبك من يوم ما عرفتك. هاي بنت صفي من المدرسة، وانا كمان بحبك، انت انسان رائع رائع رائع، بحبك كثير. عن جد في ناس هيك الواحد يعني ما طلعتش من المدرسة مع كثير اصحاب، وانا مش من نوع الناس اللي بحب يكون عنده كثير اصحاب، بس في ناس اللي الواحد بيعرفها ولو يرجع بعد 100 سنة خلص هاي الناس إلها محل بالقلب. فيش شو نعمل عن جد، لو 100 سنة مش شايفتهم وارجع اشوفهم بكرة ولا كأنه إلنا 20 سنة مش محكيين. ففي ناس عن جد مميزة زي بنت صفي، هاي عارفة حالها. أسيل الكاميرا، احكي لنا عنك أي شيء بتحبيه، احنا كثير بنحبك، ما في سؤال معين، بس الحب والسعادة دائما لقلبك الحلو. هاي متابعتي العزيزة من غزة، شكرا كثير لإلك، وأنا كثير بحبك وفخورة جدا بإنه بتتابعين وبإنه بتحب المحتوى تبعي. والسؤال اللي بعده، أي شيء، أول إشي بتمنى لك كل النجاح، أنت قدوة كبيرة للصبايا، برقيك وحكيك بنحب نسمع كيف بلشتي باليوتيوب. صراحة لما بيوصلني هيك رسائل من حدا بعرفش، كثير مرات هيك بلخم أنا عن جد تحكوا عني أنا، أو ماي جاد. شكرا كثير على الكلام الحلو. بعتبرش حالي صراحة، يعني بطمحش اني اكون قدوة ولا لايات حدا، ببساطة بطمح اني يعني اذا حدا بيعتبرني قدوة شكرا لكم، بتأمل اني اقدر اوقف بهذا التحدي. بس الاشي اللي بطمح له هي انه اوفر للصبايا اللي زيي، الصبايا العربيات اللي زيي، اللي بحبوا يهتموا ببشرتهم، اللي بحبوا يتعرفوا على عالم المكياج وعالم الجمال والتجميل وكل ما الى ذلك، اعطيهم المعلومات الكافية اللي هي نابعة من بحث، تجربة، وعن جد معرفة، لانه هذا الاشي ناقص عنا. والشركات اليوم عن جد مش كل الشركات بتوفر المعلومات اللي هي فير وصح. فبحس انه مجبور يكون حدا اللي ملوش مصلحة، ما حدا جاي وكيقول له تعال اسمع بدي ادفع لك وكل اشي منيح عني، اللي حدا اللي حابب يساعد غيره يجي يعمل هذا الاشي. وهدفي بالاخر عن جد اني اساعد. وعن جد شكرا لك على هذا الكلام الحلو، عن جد مش عارفه شو اقول، شكرا كثير. كيف بلشت باليوتيوب؟ قلت لكم اليوم الصراحه باخذ اليوتيوب كثير اكثر سيريسلي من قبل، وعن جد مبسوطه بالإشي مع انه متعب اكثر. انا من اي بلد؟ زوجتي من اي بلد؟ عندك اطفال؟ حتى جاوبت على هذا السؤال، لا ما عندي اطفال، بس عندي كلبه اسمها اريا، على اسم اريا ستارك من جيم اوف ثرونز. في كمان اسئله، بتخيل هذول الأسئلة بتعيد على بعضها. في كمان أشياء بدي أنا أقول لكم إياها هيك عني، على أساس برضه نتعرف على بعض أكثر. بدي أحكي لكم أشياء كثير بحبها، كثير بعشقها، كثير بهواها. ورقم واحد هو الأكل. OMG، بتخيلش إنه في بني آدم بالعالم بحب كرشه زي ما أنا بحب كرشه. حبي لكرشه جوز بيوند أياتها حب عرفتوه. يعني بالحياة عندي بيجي فادي، كرشه، والأكل. هيك الامور بالنسبه لي. لو سحل لي اقضي حياتي اكل اطبخ اجرب اكل، بكون اسعد انسان بالعالم. بس للاسف الكوليسترول شوي بكى مغلبني، فاضطريت اني شوي انظم اكلي واكل بنظامي الصحي، من مش متوازن للنظام، متوازن خلال الاسبوع ومش متوازن خلال الويك اند، واتدرب اكثر. فاليوم شوي اكثر بحدد حالي بالاكل، بس بعشق الاكل. ويوم الخميس بالنسبه لي يوم العيد، لانه هو اليوم اللي باكل فيه براحتي. فهي اول شغله حابه اشارككم اياها عني. الشغله الثانيه هي اني كثير بحب كل ما يتعلق بالتلفزيون والمسلسلات. بحب احضر اشياء اللي هي يعني اغلب المرات بحضر اشياء كوميدي، بس اللي هي دارك كوميدي. بحب المسلسلات اللي ممكن تضحكني بس بنفس الوقت تخليني افكر هيك او اعيد التفكير على الاكل. فكل هيك برضو بدي اشارككم الليست تبعتي من لايف عملته بفتره الكورونا، ريكومندد مسلسلات وافلام.
احدى اكثر المسلسلات اللي بحبها هي ريك اند مورتي. ريك اند مورتي مسلسل عبقري بامتياز، مسلسل اللي بيلعب بالمخ بس بنفس الوقت بضحك وبخلي الواحد هيك يفكر بطريقة اللي هي ولاو او ماي جاد شو بفكروا لما بيكتبوا هاي الحلقات وشو معنى هاي الحلقات. فعن جد ريك اند مورتي 10/10. كمان مسلسل كثير نغش برضو كثير بحبه ومتحمسة انه يرجع هو مارفلس مسز ميزل. ذا اوفيس، باركس اند ريك كلاسيكس. كمان مسلسل كثير بحبه وكثير زعلانه انه بده يخلص هو بروكلين 99 من المسلسلات المفضله. كثير بحب كل اشي مايك شير بيعمله من ذا جود بليس باركس اند ريك لا بروكلين 99. هذا المنتج رائع. الكوميدي اللي بيعمله مش كوميدي تافه اللي بس تعالوا يضحك، انما كوميدي اللي هو في له تاثير، في له اشي. زي ضيعه ضايعه، على فكره ضيعه ضايعه من اذكى المسلسلات اللي حضرتها. بحب كثير مسلسل فيب، خلص فيب بس كثير بضحك. في مسلسل كمان دارك كوميدي سلاش دراما اسمه باري كمان كثير حلو. وفي عندكم هيك مسلسل نغش اسمه فايس بريزيدنت كمان لفيف بنصح فيه. مسلسلات دراما، مسلسل رقم 1 بالعالم .com.net.org هو مسلسل ذا سوبرانوز. اذا ما حضرتوش ذا سوبرانوز مجبورين تحضروا لانه من اجمد المسلسلات اللي انكتبت اللي انتجت اللي تمثلت على مدار تاريخ البشريه كلياتها. مسلسل بيرفعك بطبشك بهدك، مسلسل رائع بيوصف الاحساس البشري بطريقه عظيمه وبيخليك تشكك يعني بكل اشي انت بتآمن فيه، مش بكل اشي بتآمن فيه وتعيد حساباتك من اول وجديد. مسلسل عظيم اجباري. كمان مسلسل كثير بحبه اكثر من المسلسل اللي طلع منه هو بيتر كول سول. بيتر كول سول 100 مرة احسن من بريكنج باد بنظري، بنصح فيه بشدة. وكمان مسلسل كثير بحبه لإحدى الممثلين المفضلين كيليان ميرفي اللي هو بيكي بلايندرز. بيكي بلايندرز مسلسل ممكن ولد اول طلعته عمره 18 سنه يحضر ويشوف كل الاكشن اللي فيه ويقول او ماي جاد بيكي بلايندرز. وممكن حدا اللي بيشوف بعد فلسفي يحضر ويقول او ماي جاد بيكي بلايندرز. وممكن حدا اللي ببساطه بده مسلسل لذيذ يحضر ويقول او ماي جاد بيكي بلايندرز. مسلسل رائع بنصح فيه بشده. واذا بتحبوا مسلسلات الهورر او مسلسلات الرعب فبنصح ب ذا هانتنج اوف هيل هاوس، ماستر بيس. بالنسبه للافلام بتعرفوا شو بدي ابقى اعمل لكم فيديو بس على الافلام والمسلسلات لانه من وقت ما عملت هاي الليست حضرت بكثير اكثر اشياء فبعمل لكم هذا الفيديو. واذا بتحبوا تشوفوه عن جد واني اعمله اكتبوا لي بالكومنتس وبكل حب بعمل لكم اياه. anyway بس اساس اعطيكم فكره افلامي المفضله هي اي افلام لكريستوفر نولان من ذا دارك نايت تريلوجي لا اخر فيلم عمله تنت لا ميمنتو لا شو اسمه مش في له فيلم مع هيو جاكمان وكريستيان بيل اسمه ذا برستيج، اجمد الافلام. فكل افلام نولان بعشقها. ممثلتي المفضله هي فرانسيس ماكديرموند وبموت عليها باحدى اجمد الافلام الكوميديه لا ذا كوين براذرز اللي برضه كثير بحب كل اشي بيعملوه اللي هو الفيلم هو بيرن افتر ريدنج بجنن وبموت ضحك. فرانسيس ماكديرموند ممثلتي المفضله برضه لها فيلم كثير حلو اسمه 3 بيلبوردز اوتسايد ايبنج ميزوري. وكمان موجودة بفيلم فارغو برضو ذا كوين براذرز. إلها فيلم جديد اسمه نوماد لاند بعدني ما حضرتوش متحمسة اني احضره. ممثلي المفضل احدى ممثلين المفضلين بالعالم هو كيليان ميرفي. كثير بقدر تمثيل ليوناردو دي كابريو وكثير بحب تمثيل توم هاردي. برضو على فكرة كثير بحب تمثيل جي كي سيمنز لسبب ما بحس انه ممثل شوي مش معطينه حقه قد ما هو رائع. فكمان جي كي سيمنز. هذا هو بالنسبه لي الافلام والمسلسلات. واخر شغله بدي اقول لكم اياها عني حسيت حالي او ماي جاد صرخت اسفه. اخر شغله بدي اقول لكم اياها عني او لا شغلتين اللي اغلبكم بيعرفوهاش. اول اشي انا رابر كثير منيح وامينيم هو احدى الارتستس المفضلين عندي مع إلبو فرقه إلبو فهني اكثر ارتستس بحبهن. الصراحه انا عن جد شاطره بالراب الاشي شوي غريب بس حقيقي. والشغله الثانيه هي اني لما رحت اتعلمت بالجامعه اول ما بلشت بلشت بالانجليزي ولينغويستكس وكان الاشي بالعبراني فكنت صغيره وما كنتش جد فاهمه شو الاشي اللي رحت اتعلمه. اللهم الموضوع انقبلت عليه ويلا بدي اطلع على الجامعه. فبعد سنه تركت. كان الموضوع جدا صعب وتحدي اكسترا لانه بالعبراني. واليوم
يعني بتمنى لو انه كانت عندي الامكانيه الفكريه او الوعي او الفهم لا اني اتعلم لينغويستكس. تخيل انه اللينغويستكس مش موضوع اللي الواحد بيروح يتعلمه وهو عمره 18 او 19، هو موضوع ثقيل اللي بده البني ادم يبقى مطور طريقه تفكير معينه على اساس عن جد يقدر يفهمه ويستوعبه ويحبه ويكونكت معاه. بس اليوم بجيل 27 اللينغويستكس هي احدى اكبر الباشنز عندي. بكيف على اشي اسمه اكسنتس، كيف الواحد يعرف اكسنتس، كيف الواحد يحكي باكسنتس. كثير بحب اتعلم كيف اللغه بتتطور، وحاليا عن جد بالفعل قاعده بقرا بكتاب نسيت شو اسمه الكاتب، بكتاب على كيف اللغه بتتطور عند الاطفال. فاللغه، علم اللغه هو من اكثر الاشياء اللي بتجذبني من الباشنز تبعتي. بوقت فراغي بتلاقوني بس بحضر فيديوهات على هاي الاشياء وبحاول اتعمق اكثر واكثر بهذا العالم. على سيره لينغويستكس، شاوت اوت لنوام خومسكي. برضو حاليا بسمع بكتاب له اسمه Who Rules the World. نعم خومسكي من اجمد الناس اللي موجوده على وجه الكره الارضيه. اذا بتعرفوش بنصحكم تفوتوا على جوجل او تتعرفوا عليه. الفيديو كثير طويل بس مش مشكلة، خلينا نتعرف على بعض. بتخيلش اني رح ارجع اعمل هيك فيديو كمان مرة بالسنة القريبة. anyway هذا هو الفيديو اليوم، بتأمل انه اعطيتكم معلومات عني، تعرفتوا علي شوي احسن. اذا في اشي بتحبوا نحكي عنه ما حكيتش عنه او ما ذكرتوش بهذا الفيديو بنفع تكتبوا لي، وبستنى منكم رد على موضوع الافلام. بتأمل انه ما زهقتوش وحضرتوا الفيديو للاخر. تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك اذا عجبكم الفيديو. بشوفكم بالفيديو الجاي. باي باي.